غادي نتعذب دابا باش من هنا 20 عام نكون بخير. يعني هو تيهضر دابا بحال هذوك الناس ديك les retraités، وهذه اكبر تقوليبه تيعيشوها الناس كاملين، وكلهم تيطيحوا في هذا الخطا هذا، كلهم حتى نتوما. ما كاين حتى شي ضمان انك غادي تعاني حياتك كاملة باش من تولي عندك 69 عام غادي تكون في la plage تتشرب العصير وتتشوف زقزقه العصافير. كاين حتى شي ضمان والو على انك تعيش حياتك ما حدك انت كاين. ما تبقاش تعيش حياتك على اساس انك غتعذب دابا باش تعيش مزيان من بعد. لا، عيش دابا، انت عايش دابا، ما عارفش راسك كيفاش تعيش من بعد. تقدر تكون عندك الفلوس من يكون عندك 69 عام، ولكن يكونوا خاشيين لك تيو في قرجوطه ديالك. تبغي تسافر ما قادرش تسافر، فين ما مشيتي جارينك بكروسه. هذه حياة زوينة. يعني انت تتهضر لي على واحد السيناريو اللي فيه احتمال كبير انه ما يتحققش بالطريقة اللي انت تتخيلها. اذا انا بالنسبة لي احسن انني نعيش حياتي زوينة دابا، واخا تكون.